السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله، أنا بخير وعافية. وكيف حالك؟ الحمد لله. هيا نذهب إلى البقال لنشتري منه بعض الخضروات. ماذا تشتري من الخضروات؟ أشتري البطاطس والطماطم والخيار والبامية. عندنا خضروات طازجة، ماذا تريد منه؟ كم سعر الطماطم والبطاطس والبامية؟ كيلو من البطاطس ب20 روبية، والطماطم ب80 روبية، والبامية ب25. زن لي كيلو من كل نوع. خذ هذه السلة وصب فيها ما تريد أن تشتري. اترك الميزان حتى يتساوى. لا تبالي، نحن لا نعرف التخفيف في الميزان. كم باقة النعناع والكزبرة؟ باقة النعناع ب10 روبية، أما الكزبرة فخليفة. تفضل، هذه 100 روبية. هذا هو الباقة. السلام عليكم.